السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي في الله، كنتمنى أنكم تكونوا بصحة جيدة وبخير وعلى خير. اللي بغيت نقول لكم رمضان مبارك سعيد، يدخل لكم بالصحة والسلامة، وإن شاء الله تكونوا بخير والله يحيد علينا هذا الوباء إن شاء الله. فالفيديو ديال اليوم إن شاء الله غادي نديرو فيه واحد المهم باش نبداو الفيديو، وديك الساعة نتوما تشوفوا شنو غنديرو في الفيديو. راه قريتوا العنوان. الحاجه اللي بغيت نقول لكم هي انني ما نزلتش فيديوهات بواحد الشكل يومي. علاش؟ لان الانسان راه ملي كينزل واحد الحاجه بشكل يومي فغادي تملوه. يعني من الاحسن الواحد ينزل كل يومين، كل بحال هكا كل 3 ايام، باش يكون واحد الشوق باش انك تفرج في الانسان. وتبارك الله عليكم الاخوان، وما تنساوش واحد اللايك سبسكرايب، والله يسر لكم الامور، ونبداو على بركه الله. السلام عليكم خوت، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اش اخباركم؟ اش اخبار الفريخات ديالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اول حاجه ما تنساش واحد لايك سبسكرايب، ويلا نبداو الفيديو. اللي بغيت نقول لكم الانسان اللي واحد الحاجه اللي كثير منكم ما كيعطيهاش الفريخات. بالنسبه للطيور الكناري، علاش كندوي؟ حنا دابا نمشيو للطيور البلجي. الطيور الكناري الحاجه الوحيده اللي ما كديروهاش انا نقولها لكم. نقادو الكاميرا هكا يا الاخوان، نقادو اللي قال لهم دابا. هاي علقت اليوم هنا، هانتوما تشوفوا. شوف والله انا كنت تخيل راسي في بلاصتهم الاخوان. عرفتي ندير لها التمره، عرفتي مع معسله داكشي ناضي. هانشوفوا تبارك الله، نقولوا ما شاء الله. مره عطيو الفريخات ديالكم هاد التمار وداكشي. هانتوما شوفوا الاخر ها هو جالس كياكل. ها هو يعني التمر راه مزيان. انا بعض المرات اللي كانت الشريحه اللي جابوها صحاب الدار كنعطيهم حتى الشريحه التمر، داكشي اللي غيفيدهم. هانتوما هو كياكل. كي دابا كنبغي نوريكم هذا، ها هو بدا كياكل، اللهم بارك. دابا نوريكم الوليدات حتى هما باش تعرفوا. راه مزيان الواحد من يعطي شي خلطه للفريخات ولا شي ماكله يصورها ويلوحها في يوتيوب. علاش؟ باش تعرفوا نتوما واش كياكلوها ولا لا. بحال دابا هاد الوليدات كياكلوها. علاش؟ دابا نبدا ندرب فيهم من الصغر، نبقى نعطيها لهم. بحال دابا كاين شي وحدين اللي كيقول لك كنلوح شي خلطات ولا شي لعيبات، بحال شي لعيبات. المهم شي لعيبات كياكلوا فراغ بحال الليمون، بحال كيقول لك الفريخات ديالو ما بغاوش ياكلوهم. علاش؟ راه حيت من الصغر ما ولفوش هادشي. كاينين الفريخات اللي ياكلوا واخا كبروا، كاينين الفريخات اللي لا. ها نتوما تبان لي الاخوان نحط التليفون. ها هو كياكل. نحط لكم التليفون هنا. ها نتوما الاخوان يعني الواحد مزيان يشوف هادشي باش تا هو يعرف واش الفريخات كياكلوا، واش هاد النوع اللي مربي انا كياكل هاد الخلط هادشي ولا لا. راه ان شاء الله راه الشريحه غادي نجيبها لكم ان شاء الله. لا شريت شويه ديال الشريحه غنجيبوها نعطيها للفريخات باش تشوفوا ان ما كياكلوها. راه هادشي راه كلشي مزيان للفريخات. مره الانسان يعطي الفريخات ديالو يمتعهم شويه من الاستفاده، ومنها راه كتكون فيه واحد المذاق اللي هو زوين. دابا الاخوان ملي كنجيب لكم التليفون في شي بلاصه ما كيبقاوش يبغيو ياكلوا، نحطوه هنايا عند الوليدات.
المهم راه وريتكم شويه ديال الطيور الكناري. هانتوما هادو راه تا هما راه كياكلوا. هذا ملي كتجيب حدا من التليفون راه كيتخلعوا تا هما. دابا يلاه كانوا كياكلوا جبت لهم التليفون تخلعوا. هادو طائر بلجيك يلاه بديت دابا معاهم في الخدمه، كانوا مرات شويه حيدوا لهم داك الليمون اللي حطيت لهم. هذا كذلك. هاد الفريخات ديال الطيور البلجي راه كاين فيهم اللي كياكل ليمون وكاين اللي لا. كانت عندي واحد الزويجه دابا مابقاتش عندي، كانت كتاكل ليمون. دابا هاد الفريخات اللي بقاو عندي هادو والو مكياكلوش الليمون، عيانين. اما ديك واحد الزويجه كانت عندي تبارك الله كتاكل الليمون، يعني الليمون راه مزيان ليه. هادو والو ما كالوش، كالو فيها واقيلا واحد شويه. حيدوا ليهم تا هما. حطوا التليفون هنا. ها نتوما الاخوان لاحت واحد البيضه. شوف هاد البيضه واقيلا خاويه لاحتها. ها نتوما بيضه خاويه سبحان الله. دابا راهم ما كيعرفوا تا هما بيضه خاويه صافي لاحتها. متبقاوش تطلعوا على الفريخات. ها تا بيضه خاويه هي لاحتها. لا ما نمشي انا نتمحن ونقلب البيض. الفريخات راهم ما عارفين على فاش كيكونوا فريخات في الطبيعه كيحتاجوا الانسان، يعني راه تا هما راه هكا. لا ما تبقاش تاكل البيض تبقى تخربق داكشي. هادو هما الفريخات الاخرين خصني نقاد لهم داكشي ننظفو نخليه حتى الصباح ان شاء الله. دابا حيت كنصور لكم فيديو بالليل، لكن باش راه هادشي راه كاع مرون. راه هادشي راه عادي، راه حتى حدا الفراخ راه ضروري داكشي يكون مرون شويه. هادي حتى هي راه خدام معاها. المهم هادو هما الفريخات ديالي انا خدام معاهم هاكا بشويه بشويه حتى الانسان كيتوفق في داكشي اللي باغي ينتج، في داكشي اللي باغي يدير. هادو هما الفريخات ديال الكناري. يعني اي واحد هاد الفيديوهات اللي كنلوح لكم على الطيور البلجي والطيور الكناري راه كعبره، يعني بالنسبه للانسان اللي حير باغي يعرف اش من نوع يشري. هانتوما لاحظوا شوفوا الفيديوهات ديالي باش تعرفوا شنو هما الفريخات اللي كيعجبوكم في الذوق ديالكم. ها هما الطيور الكناري، التربيه ديالهم زويونين. تربيهم في شي مسيرح بحال ما هذا. شري المسيرح ب 300 درهم ولا تصايبو عند النجار ب 150 درهم حتى 100 درهم 200 درهم بحال هكاك. هانتوما شوفوا خذوا العبره، يعني باش الانسان اللي باغي يربي يعرف شنو باغي يربي. باغي تربي كناريات بحال ما في المسراح ها هما، باش تربيهم بحال ما في سلاكات ها هما. طيور البلجي بغيتي تربيهم ها انت شوف تمتع لك اخويا ها انت ولا اختي. المهم بالنسبه للناس اللي كيتفرجوا فينا ها انت هما. هادي بالنسبه للتربيه ديال الطيور البلجي، هادي بالنسبه للتربيه ديال الطيور الكناري. هاكا وحط حداهم شي التربيع وداكشي. هادو هما الفريخات ها هما الاخوان. الناس اللي باغا تشري تستاشر، الا بغات تستاشر معنا فشي حاجه ماشي مشكل. الرقم ديالي راه عندكم ولا الانستغرام، من الاحسن تصيفطوا لي في الانستغرام. وهادو هما الفريخات. والله يسر لاي واحد. كنتمنى ما نكونش تقلت عليكم ولا كان الفيديو ثقيل عليكم. كنتمنى يكون خفيف وداكشي زوين ظريف. هما جايزين كياكلوا انت نقرب لهم هما يهربوا. الله ما يهربوش باش نصور لكم داكشي كيما شفتوا. يعني الكناريات راه ما تلقاش معاهم مشكله في هادشي، يعني راك هاو جاي كياكل. يعني الكناريات ما تلقاش معاهم مشكله. والله يسر لكم الاخوان الامور. الله يبعد علينا هذا الوباء ان شاء الله باذن الله. وقولوا امين الاخوان. والله يسر لكم الامور وبيس لكم.